مسيو وي مسيو. مسيو الحق نتاع ربي مش فاهمة برشا السيستم شنو معناها شنو هو السيستم دو فيشي وش هي الفرق ما بينها وبين البارتيشن. داكور باهي. يا الله. اوكي باش ناخذ اكزامبل بسيط جدا نبسطوا به الفكره ديجا نتاعك بور ريبوندر على الكيستيون نتاعك. باش نحطوا كيستيون سامبل. انتم مستانسين ديجا تشرو في لي ديسك وفي لي فلاش صح ولا؟ دونك باش يكون عندك فلاش باغ اكزومبل 8 جيجا. ناخذ الاكزامبل هذا. دونك عندي ديسك 8 جيجا داكور. ال 8 جيجا هذا لازم نحط فيه ستوكاج، يعني نحط فيه سوا دونك دي بي دي اف، نحط فيه كور، نحط فيه ديجا دونك دي فيديو، نحط فيه تصاور كل شيء. بيان سور لازم سيستم يعني سيستم ديكسبلوطاسيون سوا ويندوز سوا لينكس يقرا لو كونتوني نتاع الفلاش داكور. دونك عندي ستوكاج 8 جيجا لازمني نعمل له فورماتاج بار ان سيستم دو فيشي باش نجم نحط فيه لو كونتوني. السيستم دو فيشي برشا، مثلا في ويندوز ثم لو فات ثم فات 32 وثم في فات ثم ان تي اف اس داكور. في لينكس ثم اكس اف اس ثم او اكس تي 3 ثم اكس تي 4. بس نعطيك ديفيرونس صغيرون انتر فات 32 وان تي اف اس. اكزامبل بسيط، كي يكون عندي فلاش الليميت نتاع الفات اني ما نجمش نعمل كوبي كولي الفيشي الطايم نتاعو اكثر من 4 جيجا. لو يكون عندي باغ اكزومبل فيلم تيليشارجيت فيلم الطايم نتاعو مثلا 5 جيجا داكور، ولا فيديو نتاعو 5 جيجا، لو نمشي نعمل له كوبي كولي على فلاش السيستم دو فيشي نتاعو فات ما تصيرش الكوبي. علاش؟ خاطر الفات عنده ليميت لو سيبورت با التاي دو فيشي ديجا اكثر من 4 جيجا. في الحاله هذه وقتها نقول لك دونك مسيو انه الفات سي با دونك لو بون بيان سي با لو بون شوا. وقتها ننصحك انك تختار ان اوتر سيستم دو فيشي بويسكو انت سيستم ديكسبلوطاسيون نتاعك تستعمل مثلا في ويندوز. راهي في ويندوز تقرا جينيرالمون لو ان تي اف اس فات وفات 32 بار ديفو تقراهم هذوما. دونك لازمك تفورماتي الفلاش نتاعك سوا فات ولا فات 32 ولا ان تي اف اس، بويسكو الفات والفي فات زوز عندهم ليميت نتاع ماكسيموم التاي دو فيشي ما يفوتش 4 جيجا. وقتها ننصحك تستعمل السيستم دو فيشي ان تي اف اس داكور. بروشينمون تحطي الفلاش نتاعك تنجم تكوبي وتكولي ديجا دونك لي فيشي تاع نتاعهم اكثر من 4 جيجا داكور. هذا الكل الصوره مي اون بلاس على ان ديسك اللي هو الفلاش نتاعك اللي تايم نتاعو 8 جيجا داكور. دونك انت ديسك ستوكاج الديسك نتاعك نجي نعطيك مثلا ناخذ نوتر اكزامبل. عندي ان تيرا ديسك. الديسك ان تيرا نجم نقسمه اون دي بارتي يسموا دي بارتيسيون داكور. بارتيسيون الاولى ينجم يكون بارتيسيون واحده دو بارتيسيون. تجي باغ اكزومبل البارتيسيون الاولى تجي تقول لي نحب نعملها ان تي اف اس، يعني نقسم الديسك نتاعي ان تيرا واحده 400 وواحده 500 داكور. واحده 400 باغ اكزومبل نحطها نعطيها ان سيستم دو فيشي ان تي اف اس. واحده باغ اكزومبل 500 نحب نستعمل سيستم دو فيشي نتاعها فات. دي نابورت كوا دي زيكزامبل. التقسيم نتاع الديسكوات يتسمى دي بارتيسيون يعني خاطر الديسك داكور هو سي ان ديسك واحد، لكن نجم نديفيزيه اون دي بارتيسيون دونك بارتيسيون 1 بارتيسيون 2 بارتيسيون 3 بارتيسيون 4 باش نكتب على الديسك نتاعي ولا على لي بارتيسيون باش نكتب عليهم نحط عليهم لي فيشي داكور. لازمني ان سيستم دو فيشي فايل سيستم. في ويندوز كيما حكيت ثم اكس اف اس بليتو ثم ان تي اف اس ثم فات 32. لكن في لينكس في الانفيرمون لينكس ثم برشا داكور. هيستوريكمون كي نرجع بك التاريخ التالي شويه داكور. دونك لينكس جينيرالمون بدا بسيستم مثلا اكس تي 2. اكس 2 في دي ليميت، عنده ليميت اللي هما الليميت شنو التاي دو فيشي داكور. عندك النومبر ماكسيموم دو فيشي قداش ينجم يسيبورتي مثلا فلاش ولا الديسك نتاعك. ابري جت الاكس تي 3 بعدها جت الاكس تي 4 داكور. و بريسك ابارتير من 2015 لي سيستيم دو فيشي لينكس نحكي لينكس الفاميه ريد هات كلها وفاميه ديبيان كلهم يعني اوراكل لينكس وسانتوس فيدورا ديبيان يوبنتو كلهم ولوا يستعملوا في سيستم دو فيشي اللي اسمه اكس اف اس. اكس اف اس هو سيستم دو فيشي نجمي انت تشبهه كيما الفات ولا ان تي اف اس داكور. اما شنو هو السوسي نتاعو الاكس اف اس ينجم يسيبورتي ينجم التاي دو فيشي ينجم يكون فيشي واحد التاي نتاعو فيلم نتاعنا ينجم يكون دي تيرا دو دوني ويسيبورتي سيستم دو فيشي داكور.
دونك البارتيسيون تنجم تكون دي مليي دو تيرا ينجم يفورماتيها سيستم دو فيشي اكس اف اس. لكن كي نخدم على فات 32 ولا فات عندي دي ليميت التاي دو فيشي داكور والتاي دو ريبارتيسيون قداش ينجم يسيبورتي. داكور اسكو متفقين معايا في الفولي هذا؟ داكور دونك عندي ديسك نجم نقسمه اون دي بارتي يسموا دي بارتيسيون. داكور وباش نكتب على لي بارتيسيون لازم نفورماتيه. انت كي تشري فلاش جديد باغ اكزومبل تحطه في سيستم ويندوز داكور يحاول انه يمونتيه وبعد يخرج لك يقول لك راهو ما عندوش سيستم دو فيشي لازمك تفورماتيه. تمشي تعمل كليك دروات دي دو بوان ولا جي دو بوان ولا اللي هو داكور ولا او دو بوان تمشي تقول له فورماتي. كي تقول له فورماتي شنو هما لي زوبسيون اللي يعطيهم لك؟ جينيرالمون يعطيك تنجم تعطي اسم وتختار له سيستم دو فيشي واسكو الفورماتاج رابيد ولا مش رابيد. داكور وبار ديفو في بالي كي ويندوز يختار ان تي اف اس دونك الفيرسيون الاخرانيه ديجا سينو باش تختار فات 32 وغيرهم. داكور دونك كل سيستم عنده سي بروبر سيستم دو فيشي يعني باش تنجم انت تكتب على الديسك لازم كان سيستم دو فيشي. تري بيان. شباب افيفو دوتر كيستيون؟ Y a-t-il d'autres questions, Shabab? D'accord. Très bien, donc je pense que tout est clair, alhamdoulilah. Maintenant, on va passer bien sûr donc la continuité de le cours. آخر مرة donc حكينا bien sûr donc puisque زميلتكم déjà حكيت لنا على tout ce qui est donc système de fichiers. حكينا نحن المرة فاتت comment ajouter disque. شفنا كيفاش نقسموا دي partitions. حكينا إنه donc حكينا على système de fichiers. شفنا la commande fdisk. d'accord. شفنا كيفاش نعملوا formatage نتاع swap وformatage نتاع système de fichiers عادي. شفنا كيفاش نعملوا مونتاج مانويل اي اوسي. شفنا كيفاش نعملوا مونتاج اوتوماتيك افيك فيشي اف ستاب. ابري شفنا حكينا على لي بيرميسيون شفتوهم سي با كومبليكي دونك ريد رايت اكزيكيوت بور لو اونر او بيان لو يوزر يتمم. حكينا ريد رايت اكزيكيوت بور لو جروب وبور لو اذر وحكينا على لي بيرميسيون سبيسيو ديجا اللي هما لو سيت يوزر اي دي لو سيت جروب اي دي اند لو ستيكي بيت ديجا. اوكي حكينا على الكوماند تشانج اونر حكينا على الكوماند تشانج جروب حكينا على الكوماند يو ماسك. داكور دونك اون فا فير اون continuité نتاع الكور نتاعنا يا شباب. جو في بارطاجي بيان سور دونك البيرو نتاعي اي اون فا كونتينيو بيان سور البارتي نتاع الكور. البارتي دونك مينون باش نتعدى هذه المره فاتت ما كملناهاش ديجا دونك كرياسيون دي ليان فيزيك اي دي ليان سامبوليك. باهي qu'est-ce que je vais faire plutôt نحب نحكي مثلا في ويندوز باغ اكزومبل بوسكو ديجا دونك تستعملوا برشا ويندوز. عندي دوسيي اسمه باغ اكزومبل اكزرسيس ولا كور. داكور ان بيتي دوسيي تحت دي دو بوان وتحت فورماسيون وتحت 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 ديجا. داكور دونك داكور دونك شنو الحل شنو نعمل؟ داكور نحب كل مره نمشي ناكسيدي للدوسيي نتاعي. داكور دونك جي بيزوان داكسيدي دو طون اون طون للدوسيي فوق باش نمشي كل مره دي دو بوان نمشي دوسي 1 دوسي 2 وبعد نمشي للدوسي اسمه كور وبعد نمشي للدوسي اسمه اكزرسيس. نجم وقتها نصنع ان راكورسي وهذا سي سامبل تعرفوه ديجا في ويندوز. الراكورسي اللي هو مش يكون عباره داكور ان بوينتور دوسي تصنع باغ اكزومبل ناخذ اكزومبل تحت بيرو ولا تحت دوكيمنتس. الدوسي نتاعي بعد كي نعمل دوبل كليك عليه يمشي هو يحلل لي الدوسي اللي موجود تحت دي دو بوان تحت دوك 1 دوك 2 نيت دو سي سا كون ابيل لي راكورسي او هنا في لينكس ce qu'on appelle les liens symboliques, les liens symboliques, d'accord, ou bien, d'accord, symbolic link déjà. Pour créer les symbolic link, نستعمل une commande في Linux اسمها la commande ln pour indiquer link, d'accord, d'accord, très bien. Donc في Linux حاجة أخرى عندي une autre approche اللي هو عندي encore ce qu'on appelle les liens physiques, d'accord. شنو هما les liens physiques؟ باهي لي ليان سامبوليك هما دي راكورسي ينجم يكون تحت دي دو بوان كيما حكيت ينجم يكون تحت البيرو اللي هو تحت سي دو بوان كيما ينجم يكون اونتر لي ديسك اونتر لي بارتيسيون. ما عنديش حتى مشكله في الموضوع هذا ديجا. داكور لي ليان فيزيك هما شنو هما؟ لي ليان فيزيك هو الفكره شنو هو؟ انه يكون عندي فيشيي داكور نجم نصنع له اكثر من باب باش ندخل الفايل نتاعي. مثلا عندي شامبر نفس الصال باغ اكزومبل صال دو فورماسيون ولا صال ديجا نتاعنا مثلا في الانسات ينجم يكون عندها دو بورت. داكور نجم ندخل من باب الاول نفس الكونتيني مش نلقى ديجا نفس الساله. نجم ندخل من باب الثاني ولا من باب الثالث ولا من باب الرابع نفس الكونتيني. اوترومون دونك لي ليان فيزيك هما شنو هما سي لو ميم فيشيي
داكور جوست نجم نكسيدي له ما نابورت الليميت نتاعي ولا الكونترانت نتاعي في دي لين فيزيك هو لازم الفيشي والفيشي الثاني مش تصنعوا اللي هو مش يكون ان بوانتور فيزيك ديجا نفس الفيشي لازم يكون في نفس البارتيشن فيزيك. ده خليني on avance un peu et je vais vous expliquer avec les exemples déjà. Donc البارتي هذه qu'est-ce que je vais parler مش نحكي على الكوماند ln اللي حكيت عليه اللي هي commande ln c'est pour indiquer link c'est pour création اللي نتاعي. Donc il y a un symbolique او bien symbolique هو juste un pointeur على الفيشي وينجم يكون entre différents نجم تشوفوا معايا entre différents systèmes de fichiers يعني ينجم يكون تحت دي دو بوان تحت او دو بوان جي دو بوان الدوسي برانسيبال والراكورسي نتاعو ينجم يكون في بو نامبورت ستوكاج في بو نامبورت البارتيشن ولا في بو نامبورت ديسك لكن لي ليان فيزيك او بيان يسموه لي ليان ماتيريال هو سي الديفينيسيون نتاعها تنجم تشوفوا الديفينيسيون donc c'est une autre entrée vers le fichier donnant vers le même fichier et les deux entrées pointent vers le même inode حكيت على inode name فاتت inode number déjà d'accord donc doit résider sur le même système de fichiers يعني على نفس البارتيشن لازم موجودين d'accord donc باهي على فكره les liens physiques يخدموا كان على les fichiers ما يخدموش على les dossiers. Je vais prendre un petit exemple مع بعضنا donc توا je suis connecté على الماكينه نتاعكم الماكينه donc les gros points GL2 déjà je peux exécuter donc la commande date la commande déjà free باش نشوف نعمل تشيك رابيد قبل ما نتعدى دونك لي ريسورس نتاعي دونك سي بون حكيت على ملف دي اف ماهاش وكتذكروا اكل اوتوماونت نتاع داتا دونك لي سي بون لي مونتي دوبوي لا سمان ديرنيير ديجا عمرنا مريقله داكور باش نمشي توا نصنع ان فايل فيشي باش نسميه تاتش باش نسميه لينك بوان تي اكس تي داكور باش نعمل ls موان ال كنتذكروا داكور بور افيشي لو انود نمبر يعني الريفيرونس نتاع الفايل نزيد حكيت عليها دونك لوبسيون موان اي pour indiquer inode number inode numéro de inode déjà d'accord donc c'est link.txt نجمو نشوفوا ديجا الفايل نتاعي هذا شبيه سي ان فيشي الانود نمبر نتاعو ديجا دونك هو الانود نمبر ريفيرونس نتاعو باهي pour créer donc un lien symbolique je vais utiliser la commande ln لكن je vais ajouter l'option moins petite s pour indiquer symbolic link pour les liens physiques généralement ln tout court donc ln link source destination مثلا ناخذ l'exemple مش نحطهم هنا لكن مش نسميه par exemple link par exemple s d'accord ولا كلمه هذه donc pour indiquer symbolic link .txt لكن bon j'ai oublié la lettre mon petit s ici pour indiquer symbolic link après je vais créer un lien physique وتشوفوا معايا donc la différence physique c'est ph d'accord donc je vais supprimer ici l'option donc ln source شكونه اللي هو الفيشي نتاعي هذا مثلا je vais créer هالفايل هذا نتاعي باهي تو باش نمشي نعمل ls moins li ديجا داكور لينك ومش نعمل اتوال ici اي نجمو تشوفوا معايا ركزوا معايا بالله في الفولي هذا الفيشي برانسيبال هذا اللي هو اسمه link.txt داكور انود نمبر نتاعو وهو يتم في الداخل كنشوفوا 186 ديجا اوكي عنده التايم تاعو ديجا 0 اموره مريقه لورسكو جي كريي الفيشي هذا بالاس اللي هو بور عندك السامبوليك لينك شنو تصنع نوتر فيشي لكن اعطاني هنا لو سيرفر ديجا لينكس اعطاني ان نيميرو ديفيرونت فيشي يعني الريفيرونس نتاع الفيشي على السيستم ديكسبلوطاسيون نحن كي نعمل دي اف موهاش بوان نحن منو الباث كورون اللي موجود توا تحت سلاش هوم سلاش هوم سنتوس موجود تحت البارتيشن اللي هي اسمها سلاش ديف مابر سي اس روت اللي هو مازال فيها دونك بليتو دونك سي يوتيليزي سي 5.4 جيجا ومازال افيلابل ديسپونيبل سي 12 جيجا ديجا الفايل هذا نتاعي اللي صنعته تو ديجا افيك لوبسيون مون بوتي تيست نجمو تشوفوا معايا كيما البوانتور تبوانتي دونك كيما البوتي فلاش هذا دونك كي تاكسيدي لهذا اوتوماتيكمون يعمل ريديريكسيون فيغ لو فيشي اسمه link.txt داكور واش عطاني اون اوتر بيرميسيون عطاني 777 حكينا عليه دونك ريدريت اكزيكوت ولكن زادني لا لتر بيتيت ال سي بور انديكي راهو سامبوليك لينك سي بور انديكي راهو ليان سامبوليك داكور وتنجموا تلاحظوا معي انه النيميرو دي نود سي ديفيرون ماهوش نفس الاوريجين مش كما الاوريجين الكوموند الثانيه اللي نسيتها الان دونك جي كريي الفيزيكال لينك داكور دونك هالفيزيكال لينك هذا جوست جو ني با يوتيليزي دونك حتى اوبسيون الان سورس
ديستيناسيون. دونك الفايل نتاعي ها هو ديجا. كان تلاحظوا معايا الفايل هذا عنده نفس لي بارامتر كلهم داكور كيما الفايل الاولاني بالضبط، عباره سي ايدونتيك اكزاكتومون داكور. لكن في الحقيقه هو نفس الفيشي. راهو لو يكون التايم تاعو هذا باغ اكزومبل 1 جيجا ويكون هذا مثلا ديجا ليان فيزيك 1 جيجا، في الحقيقه ماهوش 1 جيجا. جو في بروندر ان بيتي اكزومبل مع بعضنا وتلاحظوا معايا لي جيستوسي صغيرون. شباب باش نسمع التايم تاع البارتيسيون تاعي حكيت عليها هو ديجا دونك يوزد سي 5.4 جيجا. توا باش نصنع فيشي تايم تاعو باغ اكزومبل 1 جيجا. دونك دي دي حكيت عليها الكوموند دي قبل، دونك سلاش ديف سلاش 0 اوكي اوتبوت فايل باش يكون باش نسميه باغ اكزومبل دونك جي ال دونك 2 باغ اكزومبل جي 1 باغ اكزومبل باش نسميه ln هكا جوست بوغ انديكي لينك سي تو بوان تي اكس تي اوكي. كاونت دونك كاونت باش نعمل 1024 بلوك سايز 1 ميجا. دونك جو في كريي ان فيشي التايم تاعو 1 جيجا متقسم اون دي بلوك سايز 1 ميجا 1 ميجا جوسكا 1024. يعني كي نمشي توا نعمل ال موا ال هاش جي ال دي ديجا دونك جي 1 باش يقول لي التايم تاعو نجمو تشوفو. دونك كي نزيد لوبسيون ما نفتحهاش باش يعطيني هيومن ريدبل كتب لي هنا سي 1 جيجا داكور. كي نعمل توا دي اف موا هاش اوكي هيستوريكمون كانت عندي يوزد 5.4 توا ولا عندي 6.4. سي لوجيك بويسكو جي كريي ان فيشي تايم تاعو 1 جيجا سي كلير ايسي. دونك 5.4 بلس 1 تساوي دونك 6.4 ديجا جيجا داكور. باهي ln موان سامبوليك لينك على الفايل نتاعي هذا اوكي برانسيبال باش نمشي نصنع واحد اخر باش نزيدو باغ اكزومبل موان غران اس اوكي. اي باش نعاود نفس الكوموند لكن جو يوتيليزي بي هاش سي بور انديكي راهو فيزيكال لينك لكن مش نحى الاوبسيون مون بوتيت سي اوكي سي بون. باهي توا باش نمشي نعمل ls موان ال هاش اي داكور. اسم الفايل نتاعي بيان سور باش نعمل ايتوال. دونك تلاحظوا انه عندي ديجا الفيشي برانسيبال نتاعي هذا التايم تاعو 1 جيجا الانود نمبر نتاعو يتم 942. عندي هذا الفيزيكال لينك التايم تاعو ديجا 1 جيجا يا شباب 1 جيجا نفس البيرميسيون كالاولاني داكور ونفس النيميرو دي نود. دونك كي نشوف هنا بالعين المجرده كيما هكا داكور كي نشوف هذا 1 جيجا لوجيكمون كي نمشي نعمل دونك تاي شباب كاسكو توقعوا اسكو يوزد 6.4 ولا 7.4 كاسكو vous pensez 6.4 6.4 خاطر هو سي ان اوتر بور ديجا يعني باب اخر الفايل نتاعي. دونك ما جيتش حتى ستوكاج يعني داكور. نجم زاد نلانسي باغ اكزومبل نعمل ان اوتر ليان نسميه باغ اكزومبل سي 001 داكور. دونك في الحقيقه يوزد 6.4 ما تبدلتش لكن كي نعمل دونك ls تشيك باش نلقي ديجا عندي داكور دونك ان اوتر فيشي زد تايم تاع 1 جيجا. هو في الحقيقه تشوفهم انت ماهمش 1 بلس 1 بلس 1 ديجا ماهوش 3 جيجا مي سي ان سول 1 جيجا. لكن كتلاحظوا هنا ثم ملاحظه صغيره تزادت روماركابل. اول حاجه النيميرو دي نوت سي اكزاكتومون هو بيدو. لكن يا شباب باش نعرف اسكو الفايل نتاعي هذا عنده دوتر ليان فيزيك ولا ما عندوش. شفتوش الشيفر هذا 3 قبيله كان 2 2 بور انديكي راهو الفيشي هذا عنده 2 كوبي او 2 ليان فيزيك. الليان هذا وليان واحد اخر اوكي بوان 2 بويسكو توا جي اجوتي ان اوتر ديجا داكور واحد اخر هذا دونك ودي عندي 3 سي لوجيك على الاخر داكور. دونك السيني او بيان لو شيفر اللي بعد لي بيرميسيون جينيرالمون داكور دونك سيني نتاع لي ليان فيزيك. دونك عندي هنا 3 فايل 3 فيشي تايم تاعهم دونك 1 جيجا 1 جيجا داكور. باللوجيك اللي نعرفوه سامبل لوجيكمون التاي سورا دوبليكي 3 فوا مي نو داكور. علاش خاطر كلهم دي ليان داكور فيزيك ودي ليان فيزيك داكور هو سي لو ميم فيشي مي نجم نكسيدي للفايل نتاعي برينسيبال داك هذا نجم ندخل له من الفايل هذا كيما نجم ندخل له من الفايل هذا ديجا. وامتى الفيشي تفسخ به شوفوا معايا شباب باش نمشي نفسخ الليان هذا الفايل هذا سامبوليك داكور. دونك ار ام حكينا عليه الكوموند سوبريم
لو نمشي نعمل اليس مره اخرى ديجا تنجم تشوف ديجا تنحي لي لين سامبوليك وبقول لي هذوما باهي. اسكو تتوقعوا انتم كي نحي ديجا الفايل هذا داكور دونك كي نحي الفايل باهي خلينا ناخذ نطلع نعاود نصنع لين سامبوليك واحد اخر لحظه برك اكزومبل رابيد دونك سي بون باش نمشي نحي توا البرانسيبال اللي يقبل فسخت البوانتور هذا هكا ولا بلوتو فسخت السامبوليك لاين شفتوا تنحى عادي جدا. لكن تو جو في انفيرسي لا سوبريسيون باش نمشي نفسخ الاوريجينال هذا الفايل الاولاني اللي ارتكزنا عليه الخدمه الكلها راح خدمناها على ديجا الفايل هذا. نمشي نعمل الان كي نعاود نعمل اليس شوش ولا هنا اول حاجه الفايل هذا ولا بالروج ديجا اوكي والباك جراوند نتاعو نوار اوكي بلاك وهذا ولا بالجرا ديجا تنجموا تشوفوه ديجا ومكتوب بيان سور دونك بين الروج والابيض ديجا. تلاحظوا شو معناه يعني البوانتور نتاعي ديجا ولا يتبوانتي على فيشي مش موجود سي لوجيك هذا مش موجود. لكن كيف سختني الفايل برانسيبال لي دو فيشي هذوما مازالوا. لكن كان تلاحظوا يا شباب شنيا انه كان الشفر 3 هنا ولا شفر 2 اوكي علاش ديجا الفايل هذوما زوج ما تفسخوش في الحقيقه. اسكو التايم تاعي ديجا تبدل نو بيان سور ما تبدلش خاطر انا تو سامبلومون جوست عباره كاين عندي باغ اكزومبل شامبر ولا حاجه ولا سال ولا صالون ولا حاجه مشيت سكرت باب نفس الكونتيني هو بيدو جي ريان شونجي دونك نجم ناكسيدي للفايلز من الفيشي هذا ومن الاسم هذا ديجا داكور. يعني الفيشي نتاعي ما يكون تفسخ 100% الا ما نمشي نفسخ تو لي ليان فيزيك اوكي. وهكذا تنجموا تلاحظوا معايا هنا لي بيرميسيون تنجموا تلاحظوا معايا سي ايدونتيك اكزاكتومون في لي ديتاي. الاختلاف هنا شنو هو المختلفين في الاسم مختلفين ديجا. الشرط نتاعي انه لي ليان فيزيك هذوما يا شباب يلزم يكونوا ديما في نفس البارتيسيون هذه اوكي. هذه الشرط نتاعها اذا كان تصنع في اي بلاصه لازم يكون في نفس البارتيسيون. يعني لي ليان فيزيك يا شباب ما نجموش نصنعهم تحت باغ اكزومبل داكور دونك باغ اكزومبل داتا اون نو با كريي داكور. دونك نجم مثلا نعمل بون نجم نعمل الان موان اس باغ اكزومبل جي ال 2 جي 1 باغ اكزومبل فيزيك هذا الاول بوانت اكس تي نجم نحطه تحت باغ اكزومبل داتا ونسميه مثلا ونسميه بوان اس في الاخر هكا. دونك جي كريي سا سي سامبل. لو نمشي نعمل ال موان ال هاش دونك موان بلوتو اي هاش على الفايل هذا نتاعي باش تشوفوا ديجا سي ان بوتي بوانتور فيغ الفيشي ديجا هذا. لكن لي لين فيزيك ما يتعدوش داكور. لي لين فيزيك سي اون اوبليغاسيون سيلون ديفينيسيون نتاعو داكور دونك elle ne passe pas. On peut faire un petit test si vous voulez. نجم نحي هذا ماشي علاش هكا بالروج داكور. هذه بالروج تعرف علاش خاطر الفايل نتاعي هذا مش موجود هذاك خاطر هنا لازمني السورس نتاعي كي عملت اللينك شو وين هو وين الفايل اللينك نتاعي هاو لازم نعطيه الباث كامل داكور. يعني كيما عطيته هذه سلاش داتا سلاش داكور لازمني هذا زاد نعطيه بالباث. يعني يلزمني نكتب له الباث نتاعي هو شنو في الكام تاعي دونك سي بي دبليو دي ام دونك لازمني نعطيه دونك سلاش هوم سلاش سانتويس سلاش فايل هذا داكور. دونك الان موان اس نعطيه دونك الباث كامل نتاعي باش تشوفوا خاطر هو عباره كانوا يشوفوا مش موجود ديجا. دونك نعطيه فايل ناخذ نفس الاكزامبل ديجا ونمشي نصنع مثلا كوبي دو باغ اكزومبل من الفايل دي هذا داكور. ونعاود نمشي نعمل انود زاد تنجموا تشوفوا معايا. دونك في الاول ديجا مشى اموره مريقله بلوتو في الاول عطاني بالروج علاش خاطر الفايل هذا مش موجود تحت الدوسي نتاعو. لكن هذه تعدت كونفونابلمون علاش خاطر عطيته باث كامل داكور. دونك هذاك علاش لازم نعطي جينيرالمون لي باث خاصة اذا كان نحكي على دي دوسي بلوتو نحكي على دي فيشي ماهمش في نفس لي زومبلاسمون. سي بون اسكو سي كلير تاع ليكزامبل. دونك هذه هي الفكره دونك نتاع لي ليان فيزيك ولا ليان سامبوليك داكور شباب. Très bien. Vous pouvez bien sûr tester ça avec la commande donc start. حكيت عليها la commande start آخر مرة déjà. Donc تلانسي la commande start bien sûr مش يعطيكم donc اسمي bien sûr donc التاي اسم الفايل يعطيك كيلك انفورماسيون ويعطيكم الانود نمبر وهذه كلمة لينكس حكيت عليها اللي هي تظهر لي هنا في الاوبسيون هذه ديجا داكور سوا 2 ou bien كيما شفنا ديجا قبيله يكتب لي 3 ويكتب لي 2 ديجا. Donc ce qu'on appelle les links
ou pour identifier déjà les liens physiques. D'accord شباب. واللين symbolique كما حكيت déjà donc مش يكون عندك النيميرو دي نود جديد ومش يكتب لكم symbolic link. مثلا وناخذ الاكزامبل هذا نمشي لانساني لك كوموند ستات ديجا. اوكي اكتب هنا يا شباب اكتب لي symbolic link. داكور symbolic link وهو اعطاني الفايل نتاعي هو ان بوينتور فير الفايل هذاك ديجا. هو اعطاني بيرميسيون 777 جينيرالمون يا شباب. دونك لي ليان symbolique يكون عندهم لي بيرميسيون 777 داكور وتيجي هنا لو مو كلي symbolic link بيان سور. داكور هذه جينيرالمون لي ايدونتيفيون وفي النوم نتاعو هنا في الكوموندات يعطيكم كاينو سي ان بوينتور فيغ ان اوتر فيشي كي ديجا ديفيني داكور ريموتلي بيان سور. D'accord tout le monde. C'est ça donc la différence entre les liens physiques et les liens symboliques. Bon, côté Windows, je sais bien que Windows, l'équivalent à les liens symboliques, هم les raccourcis. Mais est-ce que il y a la notion de physical link في Windows ou bien non, je sais pas. ما عرضتنيش قبل, je sais pas donc d'accord l'équivalent تاعها je sais pas exactement في Windows. Mais في Linux ça existe, c'est simple déjà. D'accord, on peut créer beaucoup déjà donc de عبارة كاينهم beaucoup de copies. كاينها كاريمون كوبي هي لكن في الحقيقه جوست كيما حكيت دونك باب اخر للصاله نتاعكم داكور للصالون داكور ولا بو نابورت ولا دونك تدخل من الباب الاخر ديجا داكور دونك باغ اكزومبل سال دو فورماسيون عندكم ولا اون في دو بور دونك دو بورت ولا 3 ولا 4 تقدر تدخل من الباب اللي تحب سي لو ميم كونتيني توجور نفس هو بيدو ريان يشونجي ديجا داكور دونك هما نجم ديجا نفسخهم الكل الا ما نفسخهم الاخر لينك وبور ديتيرميني لي لينك حكيت ديجا على لي شيفر 1 و 2 ديجا ou 3 وغيرهم déjà donc تفسخوا déjà يولوا 2 déjà automatiquement. D'accord. هذه donc une petite différence entre les liens physiques et les liens symboliques. Maintenant on va passer à la partie donc avez-vous des questions à ce stade شباب؟ Sinon on تعدى البارتي اللي بعدها. Y a-t-il des questions? شباب n'oubliez pas donc la formation c'est interactif d'accord. Si vous avez des questions أي حاجة n'hésitez pas. D'accord. Ça va, monsieur. Très bien, excellent. Donc maintenant c'est partie 6 donc je veux البارتي اللي مش نحكي على recherche des fichiers. D'accord, c'est simple. L'objectif, on dit, atteindre par exemple les fichiers. حكيت عليه exemple هذا وقت ما حكيت على الكوماند XR déjà. D'accord, atteindre les fichiers اللي اسمه par exemple اليوم.conf ولا atteindre l'emplacement نتاع الفيشي اللي اسمه syslog d'accord .conf ولا اسمه rsyslog.conf أو بلغة أخرى أعطيني لي فيشي اللي صنعتهم باغ اكزومبل اللي يبدو بكلمة GL2 G1. كومون ديتيرميني سا شباب؟ أعطوني لي فيشي اللي يبدو بكلمة GL2 G1 سي سامبل ويتم بوان تكست في الآخر بوان تكست في الآخر. دونك هنا في الفكرة نتاعي شنو لازم نستعمل الكوموند find ابحث لوج chercher donc find sous quel emplacement مثلا نجي نقولوا par exemple تحت data donc qu'est-ce que j'ai dit quels sont les fichiers donc moi type file ماهوش dossier ماهوش symbolic link ماهوش pipe ماهوش socket ماهوش target juste j'ai dit c'est file donc mon type file هذه هي condition déjà إجابة من الكوستيون. النيم donc j'ai dit انه يبدا ب GL2 G1 ويتم .txt donc نجمة .txt. لو ناسي الكوماند هذه ديريكتومون شنو قال لي ديجا راهو عندك ديجا سانتاكس بروبليم تاع سانتاكس داكور باهي دونك قال لي find عندك حاجة ناقصة مون تيب فايل مون نيم باهي دونك باش نمشي توا نعمل دونك SU moi je vais switcher vers le root ان شاء الله كملت صح c'est bon. Donc, et je vais lancer ça et هي بيدها نفس الكوماند d'accord ما طلع لي حتى واحد ديجا تحت داتا في GL2.txt. Qu'est-ce que vous pensez? Est-ce que c'est correct le résultat نتاعي ou bien non? مش الناحية هذه ديجا ونلانسي الكوماند هذه find moins type file ديجا ما عندي حتى شيء. Est-ce que ça c'est logique ou bien non شباب؟ مش حاطينهم تحت داتا سنتورز مش تحت لا داتا هيك هو لكن هنا كي نمشي نعمل اليل سلاش داتا ديجا عندي بوكو دو فيشي لكن هذوما يشوف فيهم ماهمش دي فايل هذوما دي سامبوليك لينك
داكور. هذاك علاش لوبسيون موان اف هنا ما عطيتني حتى ريبونس. اما لوسك جو في سويتشي توا مثلا نجي نقول لك راني لوجت لي تحت سلاش هوم سانتو اس، هوب ديجا طلع لي ديجا عندي دو فيشي هاهما داكور اللي تبدو بجي ال 2 جي 1 ديجا. اوكي دونك الريشيرش الديفو نتاع كلمه الريشيرش نتاعي هذا نجينا توا ما نعرفش لومبلاسمون. ركزوا معايا شباب، ما نعرفش لومبلاسمون. نجي نقول لك اعطيني لي فايل اللي موجودين تحت جو سي با ما نعرفش لومبلاسمون نتاعهم، لكن يبدا بجي ال 2 جي 1 وقتها نجي ما نعرفش لومبلاسمون، وقتها نجم نعمل سلاش داكور. الديفو نتاع الكوموند فاين تعرفوا شنو الشباب؟ انها الفا تمشي تعمل باركور داكور، باركور نتاع تو لي دوسي تحت سلاش، تو لي دوسي تو لي سو دوسي، يعني تعمل عباره تمشي تبربش بالدوسي على لي فايلز اللي يبدو بجي ال 2 جي 1. لو لانسي كوموند تايم هنا تنجموا تشوفوا معايا تايم يعطيني قداش يبقى وقت، تنجموا تلاحظوا ديجا بقى ما يقارب 0.7 سكوند. بون سي رابيد خاطر السيستم دو فيشي نتاعي ديجا صغير داكور. لكن في لينكس ثم انوتر كوموند اللي هي تستعمل ان باز دوني داندكس. اول حاجه نعاود كوموند فايند تمشي تبربش وتعمل فايند الريشيرش بالفيشي بالدوسي. لو يكون عندي ان سيستم دو فيشي كبير برشا راهو il va prendre beaucoup de temps باش يعطيكم تو سامبلومون دونك الريزلت. ينجم يبقى ثواني، ينجم يبقى دقيقه كي يكون عندكم سيستم دو فيشي كبير برشا. بون داكور نوبلي با انه السيستم تاعي راهو ديجا صغير على الاخر ما فيه بريسك حتى شيء ديجا داكور. دونك هذاك علاش عطيني ريبونس بريسك في اقل من ثانيه داكور مع الماشين بويسونت شويه دونك يعطيني ريبونس بريسك رابيد. دونك سينون ليكيفالون تاع لا كوموند ديجا فايند اللي هو سي ان اوتر كوموند تستعمل ان باز دوني داندكس اسمها لوكيت وتعطيها اسم الفايل نتاعك. جينا مثلا حنكتب الفيشي هذا نتاعي ديجا داكور. نجموا تشوفوا معايا ديجا كي لانسيتها خرج لي ايرور. شنو هو الايرور هذا؟ ايرور انه راهو الفيشي اصلا انا شنو قلت الفيشي اللوكيت تستعمل ان باز دو دوني داندكس. وعلى فكره اللي ماشين لينكس الكلهم كي تعمل اول انستالاسيون ما يكونش عندك ان باز دوني داندكس، اما كي يبقى الماشين تدور حتى من نصف الليل اوتوماتيكمون نصف الليل ثم ان تاش بلانيفي في لينكس تمشي تعمل ميزاجور نتاع لي زاندكس. على فكره الكرياسيون نتاع لي فيشي نتاعي هذوما راهي ما تصيرش اوتوماتيكمون لاندكساسيون نتاعهم. لاندكساسيون سوا دو ميثود، سوا تبقى نصف الليل ترجع غدوه يعمل ميزاجور اوتوماتيكمون دو لا باز داندكس، سينو انت مانيوالمون تلانسو لا كوموند ابديت دي بي ديجا. لا كوموند ابديت دي بي تمشي هي تستعمل داكور سيت باز دوني. وتنجموا تشوفوا معايا لو نمشي لانسي لا كوموند تايم توا داكور ثم فرق بين 0.49 سكوند اي لا كوموند فايند ديجا. دونك هذه عطتني 0.49 ثانيه داكور وهذه عطتني 530 ثانيه ديجا بلوتو 0.530. صحيح راكم تشوفوها ديجا صغيره على الاخر تسمى داكور، لكن نوبلي با انه ديجا دونك السيستم تاعي صغير على الاخر. لو كان عندي سيستم دو فيشي كبير برشا ونحكي في دي سونتين دو جيجا وفي بوكو دو فيشي وفي بوكو ينجم راهو يكون الديفيرونس كبير برشا. لكن تنجموا تلاحظوا بريسك سي 10% يعني اقل من 1 على 10%، يعني سي بلو رابيد داكور. بريسك ديفيرونس بيناتهم بريسك يعني 100 كامله ديجا. لو تعمل ملتيبليكاسيون ديجا تنجم هذا العشر ديجا. دونك لا كوموند لوكيت بريسك 1 sur 10 ديجا في الطون دو ريبونس بارابور على الكوموند فايند داكور. نعاود لا كوموند فايند تمشي تلوج بالدوسي بالفيشي تحت بعضهم، مي لا كوموند لوكيت راهي تستعمل ان باز داندكس، يعني عندها فيشي اسم الفيشي ها هو var lib mlocate.db. كي تعمل انستالاسيون تاع سيرفر لينكس السلام عليكم ورحمه الله جديد يكون وراهو ما يعملش ميزاجور وحده نتاع ان باز دوني الا ما يبقى في نصف الليل ثم ان تاش بلانيفي اسمها كرون تاب داكور. دونك تنحكوا عليها ديجا ان تاش بلانيفي تصير عمليه كي تلانس السكريبت هذا يمشي يعمل ميزاجور نتاع الباز دوني داندكس. شملت انا توا بويسكو ما قلتليش ما نبقاش نستنى نصف الليل، يعني لازمني الماكينه اب. يقول قائل توا احنا الماكينه هذه الماشين هذه سانتوس اللي اب دوبوي بريسك نخدموا بها تو بريسك 3 سمان ولا 4 سمان داكور، لكن ما نخليهاش نصف الليل ديجا كي تكمل الفورماسيون سكر الماكينه نتاعي داكور. دونك هذاك علاش نحلها كان وقت الفورماسيون. كي نحلها وقت الفورماسيون
دونك داكور ما وصلش النص في الليل باش تصير عمليه التاش بلانيفي هذيا. سينو واش عملت فورسيتها مانيالمون. دونك سي لا كوموند اسمها ابديت دي بي ديجا. كي استعملت ابديت دي بي دونك صارت ميزاجور اوتوماتيكمون وقت السيرفر لينكس مشى عمل الباركور نتاع السيستم دو فيشي نتاعو داكور لي زومبلاسمون اسيمي لي فايلز قيدهم في امبيديد باز دوني داكور. دونك باش بعد كي تعمل ريشيرش بالاسم نتاعو يعطيكم ديريكتومون لومبلاسمون ديريكتومون. وتنجموا تلاحظوا حتى في الطون ديكزيكسيون هنا عطاني 0.049 وهنا عطاني 0.530 بريسك يعني ان سيرفيس ديفيرونس ديجا داكور. دونك اللي تري رابيد في الريشيرش. لو نعاود يا شباب لو نمشي نصنع باغ اكزومبل ان اوتر فايل جديد داكور نسميه باغ اكزومبل تيست لوكيت اسم الكوموند بوان تي اكس تي ولا بوان سي اس في. لو نمشي لانسي لا كوموند لوكيت على الفايل نتاعي بيان سور مش باش نلقيه. علاش؟ خاطر لازمني بيان سور شنو نعمل دونك نمشي نعمل ابديت. لازمني نمشي نعمل نقول له برا يا سيرفر لينكس امشي اعمل ميزاجور نتاع الباز اندكس نتاعك داكور. سينو بالكوموند فايند بيان سور يعطيني ريبونس بيان سور. علاش لا كوموند فايند؟ خاطر هي مش تمشي تباركوري داكور. دونك تباركوري بالدوسي تعطيني ديريكتومون وعطتني ديجا الطون ديكزيكسيون نتاعها. وي مسيو. مسيو يا اخي معناها المواد تايب اف نجمو نبدلوها تلوج على دايركتوري بيان سور. دونك مان في التايم لوكيت فما ارجيومون. شوفوا معايا لحظه برك خلينا نجاوبك على البارتي ولا الساعه. ها هي ريتها. دونك اف ريجولار فايل ال حكيت عليها قبل سامبوليك لينك دي بور انديكي وين دي هي بور انديكي دايركتوري سي بور انديكي كاركتر. هذوما جينيرالمون يكون ديجا دونك تو سكي كاركتر اللي هما لي تيرمينو جينيرالمون داكور. وتيب بلوك و تو سكي فلاش وديسك وغيرهم ديجا. دونك اون بو شيرشي بوكو ديجا. والبايب هما جينيرالمون يستعمل فيهم لي سيرفيس ولو سوكيت هما لي سوكيت اللي يستعمل فيهم لي سيرفيس نتورك ديجا داكور. دونك commande find je peux changer de type ici لكن la commande locate généralement تعطي الاسم كامل ديجا. هذا صار فهمتك هكا وجاوبتك بالكيسيون هذا. جاوبتك بلوتو على الكيسيون تاعك. اسكو جاوبتك في اللوكيت نعطيها اسم الدايركتوري كهاو تعطيها الاسم ديما تعطيها النوع. تعطيها النوع يعطيك هو اكزاكتومون داكور. متفقين معايا شباب؟ دونك لو توا نعاود نعمل لوكيت تتوقعوا انها مستعده ما يتعداش بيان سور. علاش؟ خاطر ما صارتش ميزاجور نتاع الباز دوني. اما كي لانسي لا كوموند ابديت اون اوتر فوا دي بي عباره باش نعمل ميزاجور. لو لانسي لا كوموند لوكيت لكن نزيد كلمه تايم هكا باش يعطيني طون. تنجموا تشوفوا معايا ديجا سي 0.039 سكوند ديجا داكور. لو نمشي نعمل تايم فايند شوفوا معايا ديجا سي بريسك 0.500 يعني بريسك يعني داكور ان سيرفيس بلو رابيد ديجا داكور. دونك وهذا سي تري انتريسون جينيرالمون في الريشيرش. دونك الكوموند فايند باركوري بالواحد بالدوسي. لا كوموند لوكيت باركوري بالاندكس تعطيها اسم دوسي والاسم فيشي داكور. الكوموند فايند بويسونت حقيقه تقدر تعمل ريشيرش بار فلتراج داكور. دونك اما الكوموند ابديت اللي تري رابيد لكن تعمل ان باز داندكس. هذاك علاش راهو تصنعوا دي فيشي في وسط النهار وما عملتوش ما لانسيتوش لا كوموند ابديت دي مانيوالمون داكور. كي تلانسوا لا كوموند لوكيت بور لا ريشيرش راهي ما يعطيكمش ريبونس داكور. عباره كان الفيشي مش موجود كاريمون داكور. لكن كي تلانسي الابديت دي بي سينو حكيتنا انه فما اون تاش بلانيفي تصير ليكزيكسيون تاعها ديما في الليل داكور. دونك داكور مع نصف الليل تاش بلانيفي تسي يلانسي السيرفر لينكس وحده لا كوموند ابديت دي بي داكور. وتوا نشوفوا كيك اكزامبل ديجا في الكوموند فايند وغيرها. على فكره قبل ما تعدى دونك البوان هذه ثم اللين هذا اللي هو http://pathnameFHS اللي هو يعطيكم يا شباب ديسكريبتيف نتاع لي سيستيم دو فيشي لينكس. اش معناها؟ هيرارشي كامله كما ليكزامبل. اول حاجه عندي سلاش او يتسمى الروت شنو هو محله من الاعراب وشنو هما اللي ينجم يكونوا دنا فيه. عندي مثلا سلاش ديف كي تدخلوا على اللين هذاك فيه بوكو ديتاي لكن هو ديف سي بور انديكي ديفايس او موجود فيه لي بيريفيريك نتاعي. وحكينا نحن مرات على لي بيريفيريك ثم لي بيريفيريك لوجيك ثم لي بيريفيريك فيزيك. سلاش تي ام بي جينيرالمون تحط فيه لي فيشي تمبورير لي دوسي تمبورير. سلاش بين يتحط فيه تو سكي اكزيكوتابل بينير داكور بور لي بروغرام. اس بين جينيرالمون سي بور انديكي سيستم ليفل يعني يستعملهم السيستم ديجا في الاكزيكسيون. سلاش ليب هما بيان سور تو سكي ليبروري اللي حكيت عليهم مرات
كي لانسينا لا كوموند LDD avec SO les fichiers SO pour indiquer shared object d'accord موجودين tout simplement d'accord تحت les tout ce qui est lib d'accord ثم اللي يستعملهم السيستم تحت الليب وثم تحت اليو اس ار ليب اللي يستعملهم لي ليبراري بور لي زابليكاسيون يسموا يوزر انفايرمنت ليبراري ديجا داكور وثم عندي انا دوسير تحت اليو اس ار اليو اس ار جينيرالمون جاي من كلمه يوزر ديجا او اسباس يوتيليزاتور عندي لوكال تحت اللوكال نجم نصنع ونجم نعمل كومبيلاسيون دو بوكو دابليكاسيون نحطهم تحت يو اس ار لوكال برمي منهم اللي هو بين سي بور انديكي سي فوز افي يا شباب دي سكريبت داكور تحبوهم اكزيكوتابل وتحبوهم يتشافوا كوميتون دي كوموند لازم يزيدوا في لي باث داكور سينو تنجم تزيدوهم تحت اليو اس ار لوكال بين ديجا داكور وعندي اليو اس ار بين وعندي الهوم جينيرالمون الهوم هو بور لي هوم او بلغه اخرى اي يوتيليزاتور في لي ماشين لينكس نحكي اوتر كروت يوزر دو دوني اوتر كروت راهو باش يكون عندك دوسيي تحت سلاش هوم كي بورت لو ميم نون دو لوتيليزاتور كورون كي لوتيليزاتور مثلا انا في الاكزامبل عندي سانتوس اوكي سانتوس بيان سور باش يكون عندي شوفوا عندي يوزر كي نعمل ال سلاش هوم باش يكون عندي ديجا اليوزر داكور ان دوسيي qui porte le même nom CentOS que l'user ID نتاعي هذا ديجا اوكي ça qui porte le même nom c'est là وتحت CentOS مش تلقي بيان سور لي دوسي اللي هما ديسكتوب ودوكيمنت داونلود وبيكتشر وغيرهم ديجا عندي دوتر دونك اللي هو دوسي ETC généralement dédié pour tout ce qui est fichier dossier de configuration يعني كي نحكي configuration تاع لي مود باس الفيشي هذاك شادو فيشي باس WD نحكوا بعد على الفيشي دو كونفيغوراسيون دو ريزو نحكوا على الفيشي نتاع جيستيون كرياسيون دي يوتيليزاتور وكيفاش نشوفوا بعد بروشينمون كومون انستالي لي باكيج نشوفوا لي فيشي دو كونفيغ كلهم تحت سلاش OTC tout ce qui est dossier tout ce qui est fichier de configuration généralement c'est localisé تحت سلاش OTC comme emplacement déjà d'accord donc هذوما اكثر ديتاي يا شباب d'accord donc عندكم اللين هذا www.pathname.com FHS pour indiquer File System Hierarchy Standard FHS déjà d'accord بس لا كوموند دونك فاين تعمل ريسيرش لكن الريسيرش ما تعملش باز دوني اندكس عندي لا كوموند لوكيت كيما انكور دونك عندي انوتر كوموند كيما الاس لوكيت داكور لاستيسم تاع الاس لوكيت الافونتاج اللي فيها بارابور على لوكيت انها سكيور لوكيت ما تعطيكم لي فايل مثلا هي كبيره كانت تلاحظوا كي عملت لوكيت على الفايل هذا عطاني لومبلاسمون Et je sais bien que le user root a les permissions. لكن كي تلانسيها avec la commande مثلا على user CentOS ما يعطيكمش الا ما يكون عندك فيها permission تريد باش تشوفها. سينو نجم عندي انوتر كوموند which شباب which شو باش نعمل باش نعمل which لا كوموند ls شايفاني شباب هنا which ls لا كوموند اللي نلانسو فيها نحن ديجا ويني هي لا كوموند ls دونك موجوده تحت usr bin déjà ls كيما نجم نلانسي لا كوموند where is لا كوموند ls الديفيرونس بيناتهم which تمشي تقرا لي اللي في الباث دونك recherche l'emplacement d'un programme par rapport au contenu du variable path d'accord لاحظوا معي هذه جابها من الباث لكن where is اعطاني اللي موجوده في الباث نفس الريزلت كيما which لكن زاد لي عليها المانيوال داكور اش معناها يعني وريز تلوج لي في الباث داكور وتلوج لي بيان سور شنو اخر يا شباب تلوج لي بيان سور في لي مانيوال يوتيليزاسيون اش معناها باث الباث هو داكور لا فاريابل اللي تبدا بكلمه باث ماجيسكول يعني لي كوموند كي نعطيه كلمه which بليتو which اسم الكوموند ولا وريز داكور مش يمشي يلوج عليها تحت usr local sbin usr local bin usr sbin usr bin وبيان روت بين ديجا داكور يمشي يبربش لي عليها ويلوج لي عليها ديجا في لي زومبلاسمون كان يلقاها في لومبلاسمون يخرج كما لقاش ما يخرج حتى شيء ديجا داكور دونك انتي باغ اكزومبل وريز الال بيان سور مش يكتب لك ما يعطيكش حتى امبلاسمون ديجا ما يعطيك حتى شيء ديجا حتى امبلاسمون على الكوموند هذيك بوسك ديجا مش موجوده كاريمون ديجا بس دونك نعاود لا كوموند ويتش تلوج لي في الباث تعطيني لومبلاسمون تاع البينير نتاعي وريز ديجا تعطيني الاكزيكوتابل في الباث لكن نزيد عليهم توسكي لي باج دو مانيوال داكور وين موجوده المانو نتاعهم ديجا داكور وات از او ابروبو توا نحب ناخذ يا شباب كيك انفورماسيون لي كوموند
شوفوا معايا باش نمشي توا نعمل واريز باس دبل دي. نحنا ما فاتش حكينا، حكيت قلت راهو باس دبل دي راهي في نفس الوقت ان كوموند بور موديفيكاسيون دي مود باس، وفي نفس الوقت عندي ان فيشي كي سابيل باس دبل دي اللي هو الباز دوني ليوتيليزاتور. خدينا عليه هذه با مال ديكزامبل ديجا، كنت تذكروا خدينا في ليكزامبل نتاع الكوموند كات اكسي يو تي، وحكيت على لي شون الاول شون الثاني شون الثالث داكور بور ليكستراكسيون دي انفورماسيون. لكن في المانيوال عندي دو تيب دو مانيوال، عندي كلمة مان واحد باس دبل دي، وعندي كلمة مان 5 باس دبل دي. داكور مش نفسر لكم مش معناها دونك السوسي هذوما. تو باش نعمل باش نقول واتيز باس دبل دي، وشوف الريبونس نتاعي هنا. واتيز اش قرت؟ قالت لي راهو عندك ان كوموند كي تسابيل باس دبل دي اونتر دو شيف اونتر لي زاكولاد واحد اللي هي المان هذا نتاعي اللي هي شنو هي؟ ابديت يوزرز اوثنتيفيكيشن توكنز، وعندي يا شباب باس دبل دي اونتر بارونتيز 5 اللي هي اسمها باسورد فايل. داكور شنو هو ديفيرونس؟ شباب كي نحب توا نقرا المانيوال نتاع لا كوموند باس دبل دي اللي تبدل لي المود باس هذه اللي هي شنو هي؟ واحد، دونك نجم نكتب واحد باس دبل دي. كي لانسيها يكتب لي updated users authentication token. كي نحي واحد مش خذها هي بار ديفو، علاش؟ خاطر ديما يبدا بار اوردر الاول الثاني الثالث. كي نحب تو نشوف المانيوال نتاع الفيشي دو كونفيغ نتاعي هذا ولا الفيشي دو باسورد، داكور دونك جو في utiliser سي لوبسيون مون بيتيت 5. كتب لي ديجا تنجموا تلاحظوا معايا سي 5 ايسي، وكتب لي ديجا باسورد فايل ديجا. داكور دونك وعطاني كيلك انفورماسيون على الباسورد فايل، وضح حكينا عليهم ديجا كنتذكروا، حكينا على كلي انفورماسيون جي كوس يوزر نيم وباسورد، حكينا عليهم ديجا هذوما لا دانيير فوا بلوتو دونك قبلها ديجا، مي اون بارلي دو سا. دونك واتيز يا شباب اونتر اوتر عطيتني دونك كيما ليكسبليكاسيون صغيرونه، قالت لي راهي ابديت يوزرز اوثنتيفيكيشن توكنز، وواحده الاخرى باسورد فايل. دونك تعطيني هنا ان بيتيت ديسكريبتيف ديجا نتاع لي دو ديجا نتاع لي دو كوماند. لكن عطتني ان اوتر كوماند داكور اللي اسمه اوبن اس اس باس دبل دي هو كومبيوت باسورد هاشز. داكور دونك كومبيوت باسورد هاش سي نوتر ديجا انفورماسيون. دونك واتيز هذه سولون دونك ديجا دونك السيرفر ديجا نتاعنا استعمل دونك ان باز دوني تسمى ان باز دوني اسمها ميك واتيز او واتيز، تعطيني ان بيتيت ديسكريبتيف. كان تلاحظوا لا كوموند واتيز كي تعطيها باس دبل تعطيني اكزاكتومون الكلمه، كلمه باس دبل دي باس دبل دي باس دبل دي. كي نحب توا نسيت مثلا الكلمه ينوتر ابروبو، داكور نجي نقول له ابروبو باس دبل دي مش اكزيكيوت، اعطاني لي كوموند اللي كي كونتين لو موكلي باس دبل دي. داكور دونك عطاني بوكو دو كوموند اللي فيهم كلمه باس دبل دي، بيان سور منهم هذوما زوج ديجا اللي جبنا من قبيله كيما هذه اس اس ال في ان سي باسورد سامبا باسورد اس اس ال باسورد اللي دوتر دونك جروب باسورد change password je sais pas il y a beaucoup déjà تنجموا تلاحظوا معايا. داكور دونك ابروبو تستعمل نفس الباز دوني لكن تعطيك الموتيف نتاعك. داكور لي كوموندات quels sont les commandes داكور اللي كي كونتيان هالموتيف دو ريشيرش نتاعكم ديجا. داكور يعني انت مش شباب نهار اخر لو si vous avez oublié déjà donc اسم commande ce n'est pas compliqué hein لازم تعملوا ابروبو. داكور par exemple ici لو شوف نعمل شباب لو نمشي نعمل واتيز ونحي دي. دونك واتيز هنا ما عطاني حتى شيء، علاش؟ خاطر ما عنديش ان كوموند تسابيل باس دبل في. اما كي نمشي نعمل ابروبو ونحدي مش يعطيني بوكو دو كوموند كي كونتيان لو موكلي باس دبل في. يعني حبيت نقول انه نهار اخر يا شباب سي vous avez oublié le nom du commande ce n'est pas compliqué راهو تنجموا تعملوا ريشيرش avec la commande apropos le nom de la commande. d'accord شباب donc c'est la commande apropos تعطيني نشوف plus d'informations في الفوليوم تاعنا هذا. d'accord donc la commande find هنا عندي donc moi name moi e-name sensitive حكيت على هذه insensitive name moins c time وهذه مهمة راهي مهمة جدا. d'accord moins c time moins m time moins a time هذه create time moins modification time moins access time. هذه بلاس 30 يعني أكثر من 30 ساعة، أكثر بلوتو من 30 نهار. موانزا أقل من دقيقة
بلس 365 اكثر من عام عمرها من الفيشي. يعني كي نجي نقول لكم يا شباب توا سامبل كال سون لي فيشي داكور اللي دونك الموديفيكاسيون نتاعهم او اللي تصنعوا ليهم اكثر من دقيقه. سهل يا شباب سي فوزافي اوبلي نجم نستعمل لا كوموند فايند داكور. دونك لا كوموند فايند عندي لي زوبسيون كيما موان ام ولا موان سي مين، وهذه مهمه جدا. عندي تنجم في المانيبيلاسيون دو تايمينغ يا شباب نجم نلوج بالنهار كيما نلوج بالدقيقه. موا اكسس مينيت موا اكسس تايم يمشي بالنهار وهذا بالدقيقه. موان سي مين كرييت مينيت موان سي تايم بارابور على النهار. موديفيكيشن بالدقيقه موا ام بالتايم داكور. نجينا مثلا نعطيكم ذكرتوها كوموند فايند ديجا. وين كوموند فايند؟ دونك تايم فايند حكينا على الفايل هذا. بس رتوه الفيشي هذا نتاعي اوكي باش نمشي نعمل ls موا ال هاش على الفايل نتاعي هذا ديجا. الفايل هذا تصنع الأربعة 14 43 داكور يعني ساعتين و 43 دقيقة. كي نعمل داتا داكور دونك نعاود نلانسي لا كوموند فايند ومش نقول له موا سي مين باش نقول له موا 20 مينيت ديجا خرجوا لي صح ولا؟ علاش؟ خاطر هو تصنع ديجا دونك بيناتهم اقل من 20 دقيقه. دونك 43 هنا دقيقه وعندي 49 59 يعني هنا تستالي ديجا على الاكزيستونس. باش نقول له توا اعطيني لي فايل اللي اكثر من 20 دقيقه. لوجيكمون ما عطانيش. علاش؟ خاطر الفايل نتاعي اللي يبدا بالاسم هذا تصنع ديجا امتى يا شباب؟ الساعتين و 43 دقيقه وانا توا عندي الوقت بريسك يعني 3 داكور. يعني كنشوف بيناتهم سي 17 دقيقه. دونك نقول له اعطيني اقل من 20 اعطيني اقل من 20 دقيقه. سينو قلت له اعطيني اكثر من 20 يعني لي فايل اللي اكثر من 20 دقيقه داكور. داكور دو شباب كيما نعاود نمشي دونك وين لا كوموند فايند اون اوتر فوا موان سي ام تايم. دونك ام تايم يمشي لي بالنهار. دونك موا ام تايم ان الشيفر نعطيه له بعدها 5 ولا 6 ولا 20 هو شنو هو؟ ان فوا 24 يعني بالنهار. نوبلي با سا يعني الام تايم نعاود داكور. دونك الاكسس تايم كرييت تايم موديفاي تايم راهو يمشي لي بالنهار. يعني كي نعطيه بلاس 2 يعني اكثر من نهارين. كي تحبوا يشوفوا الدقائق ان بيتيت بريسيزيون اكسس مينيت موان كري مينيت موان موديفيكيشن بار مينيت داكور. دونك ça donc c'est la commande ودي très intéressant déjà داكور في الكوموند فاين ديجا. بس عندي اونتر يا شباب نحب نلوج بار جروب. اعطيني لي فيشي اللي الجروب نتاعهم بار اكزومبل انت لي جروب. هنا كشفتوا هنا استعمل الكوموند موين يوزر اللي هي ثم ان كوموند كي سابيل ديجا هو امي ديجا. هو امي جينيرالمون تعطيني اليوزر كورون ديجا. دونك هو امي تدي يوزر داكور. سينون نجم نعمل اي دي لا كوموند اي دي موان اي ديجا عطاني هنا الريفيرونس او لو ايدنتيفاير نتاعي. اليوزر اي دي قداش يا شباب؟ الزيرو نتاع الروت. دونك سي لوجيك سا داكور. دونك كيما نجم هنا نجم بلوتو سامحوني نجم نلوج. دونك جو بو شيرشي باغ لو نون دوتيليزاتور او بيان باغ لو يوزر ايدنتيفاير اي جو بو ديتيرميني. وهذه ما سامبل كود هذه انكليني حكيت عليها كيف هي ولا ليكيفالون دولار بارونتيز سي دي ميم حكينا عليهم ديجا. كيما نجم يا شباب نلوج بار بيرميسيون ديجا داكور. كيما نجم يا شباب نلوج بار تاي كال سون لي التايم تاعها مثلا اكبر من بار اكزومبل 5 ميجا ديجا داكور 5000 كيلو. كيما نجم نلوج بار تيب حكيت عليهم لي تيب جينيرالمون قبيله موان تيب فايل وغيرهم وديريكتوري دوتر ديجا داكور. على فكره افيك لا كوموند فايند لو زيدوها اون اوبسيون على كل فيشي تلقوه فو بوفي اجوتي موان اكزيك داكور اي تلانسي عليه لا كوموند. هذه ليكيفالون كي اني عملت بايب اكس ارجز وشني الكوموند تحب تلانسيها ديجا. دونك هذه اعطيني لي فيشي اللي عليهم شنو هما لو سيت يوزر اي دي ديجا اكتيفي تو سامبلومون داكور يا شباب. هذه سي لا كوموند فايند. دونك لا كوموند لوكيت كيما حكيت نوبلي با تستعمل لو فيشي ابديت دي بي. تستعمل بليتو لا كوموند ابديت وهذه راهي مي اجور اوتوماتيكمون باغ لو سيرفيس كرون. دونك السيرفيس كرون سي بور لي تاش بلانيفي ديجا داكور شباب. اذا كان تحبوا انتم توا الكوموند ابديت دي بي تحبوا كلك دوسي ما تحبهمش يقروهم
يعني نحن في الاكزامبل قبيلها كي عملت ابديت دي بي ديجا مشى قرا لي سيستيم دو فيشي ماهمش الكلهم، ثم دي دوسي قراهم وثم دي دوسي ما قراهمش. داكور لي دوسي اللي ما قراهمش سون ديفيني تحت الفايل هذا ابديت دي بي بوان كونف. كي نقول بوسكو راهو فيشي دو كونفيغوراسيون بوان كونف راهو حطوا في بالكم موجود تحت سلاش او تي سي باغ ديفو. دونك سلاش او تي سي سلاش ابديت دي بي بوان كونف اوتوماتيكمون موجود الفايل نتاعي هذا موجود. داكور يا شباب حكيت على الكوموند لوكي ديجا. داكور دونك حكيت على الكوموند ويتش. دونك ويتش تعمل باس تعطيني ديجا لامبلاسمون نتاعو. وريز تعطيني ديجا دونك ليكزيكوتابل مع المانيوال ديوتيليزاسيون. داكور بلوتو دونك المانيوال وين موجود ديجا لامبلاسمون نتاعو دونك الماء. واتيس تستعمل لو مو اكزاكتومون ديجا. داكور وتعطيك بيان سور تو سامبلومون دونك مان بام ولا ال اس بام عندك pluggable authentication module, d'accord, pour la sécurité généralement. Pour mettre à jour le base, tu as une commande qui s'appelle makeWhatis, mais généralement c'est par défaut موجودين les commandes de تاعنا généralement. À propos حكيت عليها donc à propos d'accord تستعمل باس لكن généralement تعطيني les commandes qui contiennent le mot clé. d'accord يعني ماهمش identiques. d'accord donc le commande Whatis تعطيني exactement le motif بالضبط à propos le mot clé qui contient tout simplement le mot clé. d'accord شباب. Sinon, on a terminé donc le partie. Avez-vous des questions à ce stade, Shabab? Avez-vous des questions? Très bien, c'est bon. D'accord? Donc, on a le partie les bases. Donc, on a terminé le partie. Maintenant, on va partir. On a le partie, bien sûr, scripting. C'est bon? Ben, Shabab, في format pour passer. Je pense qu'il faut مسيو Oui, monsieur. مسيو ما فماش إمكانية ساعتين مقدماها خاطر ياسر مخرة معناتها بارابور للسيونس نتاع قبل مش مريق الوقت. ما فهمتكش سامحني عاودي. نعرف انه مسيو نقصد احنا نكملوا الساعة جوست بريفي نبدا من الساعة غير 4 هكا ولا؟ نص النهار واربعة نبداو. داكور نص النهار واربعة ضربة واحدة. داكور جوسكا كون؟ قديش هي؟ زيدهم ساعتين غير 4 ولا ساعة ونص ما عرفش. ساعة ونص. هي بريفي 3 سوايع قديش؟ ظهري ساعتين غير 4 ماشي. ابو شطر 50%. نو في بالي على الساعة ينقص ربع ساعة يعني ساعتين وشوية المفروض. به داكور. جوست جو في اسيي ان شاء الله. دونك جو في اسيي الجمعة الجاية نحاول اني نكمل قبل باش دونك نكون ديسپونيبل حتى ما مضي ساعة ولا حاجة كل شوية ان شاء الله. داكور اذا كان الشباب تحسوا بروحكم تعبتوا اون بو ساريتي اسي ها سي فو فولي كم تحبوا. مسيو ماذا بينا مسيو خاطر نحبوا نزيدوا نرجعوا للقدم ونركزوا فهم اكثر باش نتعداو في الجديد. داكور تو الموند موافقين بيان سور نحن نحبوا ناس ديمقراطيين دونك اسكو موافقين؟ وي اكيد. داكور به افيك بليزير. دونك جوست خاطر انا عندي دونك تيت انجاجمون الصباح دونك هذاك علاش ما نجمش نكمل بكري شويه دونك هذاك علاش بروشينمون نحاول. كان يقلقك مش مشكله راه احنا جوست قلنا لك خاطر نقعدوا نستناو برشا اما كان ما تنجمش مش مشكله. جو في اسيي داكور دونك نولي بروشينمون مع الصباح يعني نقول لكم امتى بالضبط نكون يعني ديسبو ان شاء الله. داكور مي نحاول نعمل ايفور ان شاء الله. مي سي ان بو سونسيبل شويه سي ان بو ديفيسيل مي جو في فير دونك ان بيتي ايفور بويسكو ديجا تخدموا كل من الدار دونك داكور دونك هذاك علاش اون ا بونسي كو حتى كي نتعطل شويه ما يسالش بويسكو فو زيت دونك شي فو داكور. دونك يعطيكم الصحه يا شباب. دونك داكور دونك اون فوا ريلاكسي مينون سي بون بور اجوردي. عايشك مساء. Très bien, donc quand ملتقانا إن شاء الله المرة الجاية. Si vous avez des questions n'hésitez pas تنجموا تبعثوا لي ديجا بالابليكاسيون تيمز avec plaisir ونشوفكم إن شاء الله la semaine prochaine إن شاء الله كان عشنا إن شاء الله.